تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي لكم شوية هريسة أو بسموها بسبوسة. انتو شو بتسموها بالمنطقة تاعتكم؟ عملناها هاي خصوصي لأنه جايين ضيوف وحبايب ما بيقدروا ياكلوا الجلوتين، فهم عندهم سيلياك، فهاي كتير خطير انهم ياكلوا جلوتين، فلازم نقيمها. طبعا الغريب بالموضوع مع انه عملناها مشان الضيوف، بعض الشباب خلصوا عليها وما عندهم سيلياك وبقدروا ياكلوا جلوتين. ما بدنا نعمل نذكر اسماء بس مش مشكلة. نبلش اول اشي بكوب واحد من جوز الهند مبشور ناعم، وبدنا هلا نحطه زي فرامة. طبعا شوي عم بوقع من الشمال من اليمين، ما تاخذونا معلش، بس كنا حابين نحطه بشي حلو شكله. ونبلش هلا نفرم فيه. هو دول بتقدر يعني بتصغر لك من ناعم الى اكسترا ناعم الى ناعم جدا جدا. ضلنا شغالين عليه. فالقوام تبعه اللي هو اصلا احنا حاطينه مشان نستبدل السميد الخشن، هذا هو القوام اللي احنا عم ندور عليه هون. فهلا اول اشي بنزته مع كوب من دقيق الرز، برضه خالي من الجلوتين لما تشتروه، ومعلقة كبيرة بيكنج باودر. هلا كله راح نخلطه بشكل ناشف مع بعض، مشان بعدين لما نحط عليه السمنة بدنا نعمل اشي اسمه بنبسه، اللي هو نحوط هيها السمنة على كل اشي موجود. فبدنا عم تحركه مشان بدك تخلي السمنة تمشي على كل الاشياء الجافة اللي حطيناها مع بعض. فهاي اسمها، هاي شو الحركة اللي عم بتسويها، عم بتبسه، عشان هيك اسمها بسبوسة. هيك اعتقادي طبعا، والله أعلم. المهم، هون بتضلك تحرك فيه لحتى هيك يطلع كل السمنة يعني مغطية كل اشي ناشف، جوز الهند والرز والبيكنج باودر اللي عنا اياه. بعدين بدنا نحط بيضة درجة حرارة عادية. طبعا رح تسألوني يا شباب، بصير نستعمل اشي تاني غير هذا الجهاز اللاسلكي مع بطارية مشحونة؟ بتقدر تستعمل شوكة. ليش عنا هذا الجهاز؟ ما بعرف، مشان نسهل الموضوع لأنه بنطبخه كتير. بعدين 4 معالق من سكر فاكهة الراهب المونك مع اريثروتول، عشانه صحي أكتر من السكر العادي إذا بتقدروا. إذا ما بتقدروا طبعا سكر عادي بزبط. ترجع الجهاز هذا مشان نطلع حقه باستخدامه أكتر وأكتر. بعدين نص كوب كريمة طبخ أو حليب كامل الدسم، وبرضه ترجع الجهاز هذا مشان نطلع حقه، يعني رح نستعمله لحتى نطلع حقه منه. اما هيك نشتري اشياء ونحطها على جنب ما بزبطش معنا. هلا هون راح ندبه على الخلطة اللي سويناها قبل شوي، اللي بسبسناها زي ما بيحكوا، ونبلش نحركه كله على بعضه. هاي شوف كيف. طب طبعا هلا هل مضطر انت تستعمل وعاء خشبي؟ لا، تقدر تستعمل اي وعاء بدك اياه، معدني خشبي حجري ما بتفرق، المهم اشي ما يكبكب لك كل المواد. هاي هون بصير القوام تبعه ممتاز. هلا بناخذ صينية، هون صينية قزاز، ندهنه شويش بالزبدة، ما بدنا اياه يلزق. في ناس بحبوا يرشوا زيت، في ناس بحب سمنة، في ناس بحب زبدة. احنا بنحب الزبدة، سهلة للاستعمال، زي كأنك قاعد بترسم. بتنزل هلا المواد كلياتها، وبدنا طبعا نخليها نسطحها ونشكلها مشان تعبي الوعاء او الصينية الصغيرة اللي عملناها. هلا زي ما قلت لكم، لما تسووا هاي الشغلات الحلويات، انا يعني بعطيكم نصيحة من عندي: ما تحكي لأهل البيت إنك مسويها، لأنه راح يدوروا عليها ويخلصوا لك إياها قبل ما يجوا الضيوف. فبتكون عم بتسويها بالسر وما بتدخل حدا بالمطبخ مشان ما يخلصوا لك إياها، خاصة إذا حدا بيقدر ياكل أي إشي، بس ما بعرفش ليش قرر إنه ياكل هاي كلياتها. بعدين بتحطها بالفرن زي ما شايفين هون. وبدنا هلأ نعمل قطر صحي باستخدام نفس السكر اللي استعملناه من قبل. نحط شوية مي مغلية، هاي كوبين من المي مغلية،
هاي كمان قزازة جديدة جابتها المدام، ما بنعرف كيف ده، يعني ما بشوفهاش غير تطبخ، كيف بتلحق تروح تشتري هاي الأغراض لساتني ما بعرف. يعني شي يوم رح تنحل هذا اللغز. ما بعرف إذا في حدا منكم كان يقرأ المغامرون الثلاث أو المغامرون الخمسة، كانوا ألغاز للصغار، كتب كنا نقرأها وإحنا أصغر. أنا ما كنت أقرأها بس أخوي كان يقرأها كتير وضيع حياته عليهم. المهم، فهلأ هون بتستنوا لحتى تدوب كل السكر، بنحط فيه رشة أو 8 معلقة من الإريثروتول، وشوي شوي مشان يدوب، ما بدنا يكبتل على بعض. هاي هون عم بتلاحظوا عم تحطه يعني بأقل، يعني مش يا دوب، حتى التمن المعلقة يا دوب نازلة. شوف كيف شوي شوي. راح نفرجيكم اياها، يعني ذرة ذرة عم ننزلها هون ما شاء الله. هلا بس يبلش يغلي هون القطر، شايفينه هون، نزل الحرارة شوية. هي اصلا متوسطة، ما بدك اياها تكون كتير عالية. هاي شغلات ما بدنا نحرقها، بدك يكون عندك صبر وتحرك شوي شوي مشان يطلع القوام تبعه ممتاز، يدوب كل السكر الموجود بشكل مناسب. هلا تأكد انه بردنا القطر، لانه اذا كان حامي وهاي حامية ما راح يزبط. مش مشكلة اذا هاي تكون حامية، بدنا اياها هيك يعني دافية، ما بدناش حامية. ونحط عليها القطر بعد ما بردناه مشان يدخل فيها وتتشربه كلياته. هاي هون عم نشربه، شربوا زي ما انتم بتحبوا. في ناس بيحب تكون مشربة كتير، في ناس بيحبوا شوية شوية، وفي ناس بحب متوسط، بحب اقل، كل واحد شكل. احنا بنحب نحط تقريبا من نص الى شوي اكتر. بعدين زينا بشكل هلالي بجوز الهند المبشور وشوية فستق حلبي برضو بكسر. بتقدروا تحطوا أي نوع من المكسرات تانية بتتناسب مع ذوقكم والأكل تبعكم. بس كتير كيفوا عليه ضيوفنا وشكرونا إنه أخذنا بعين الاعتبار إنه ما بيقدروا ياكلوا الجلوتين. بس زي ما قلت لكم، اللي خلص هاي مش هم، بس مش مشكلة، وصحتين يا شباب.